نشهد أن سيدنا وسندنا وأمدنا وأحببنا أكرم نزيمنا وأعلم يتيمنا وأحبب كريمنا ودرا أميننا وبارا معيننا كتابا مبيننا وعزم يسيم وعزيم ودر يتيم وبهر معين كتاب مبين أصل ونزم وإيابة وأمانة وأمارة وطهارة وتلاوة وسخاوة وشجاعة بالعهد سيد العلا فخر الرسل إمام الكل أعظم الكل نشهد أن سيدنا وسندنا وأمدنا وأعلمنا وأكرمنا أولانا وقدوتنا وأمدتنا وأروتنا وأسوتنا وأعظمنا أعلم نزيمنا وأكرم يتيمنا وأحبب نعيمنا وأعظم نزيمنا وأسعد سعيدنا ودرا يتيمنا كتابا مبيننا وبهرا معيننا وعزم نزيمنا صراطا نبيا إمادة نبيا إعادة نبيا إلعامة نبيا وأنورا نبيا وأطهرا نبيا مطهرا نبيا معطرا نبيا مصورا نبيا معزما نبيا وأجدرا نبيا نشهد أن سيدنا محمد وأسوتنا محمد وسندنا محمد وأمدنا محمد وأحببنا محمد وأعلمنا محمد اللهم صل على محمد على نزامة محمد على إمامة محمد على جدار محمد على عمار محمد بهار محمد وبهر محمد وباسم محمد واسم رسم محمد عذب نذب محمد أزل فضل محمد فصل وصل محمد وصل وصل محمد إيام محمد إعلان محمد ملجان محمد ميدان محمد لعيان محمد فرقان محمد عثمان محمد إذمان محمد إعلان محمد اللهم صل على محمد عظم محمد وعلد بلد جلد نذب رسم محمد أمين محمد متين محمد مكين محمد مبين محمد نجيم محمد وسيم محمد صاغر الصحابة محمد عازم الإطابة محمد خارج الإمامة محمد حازب الجزامة محمد أولانا محمد وقدوتنا محمد وأسوتنا محمد توقيرنا محمد تنويرنا محمد تعظيمنا محمد تكريمنا محمد تهويلنا محمد عبادتنا
محمد وخلوة تلوة عزبة نزبتنا محمد صراط محمد إيلات محمد إينات محمد ملاذ محمد مجاز محمد مقاز محمد انتقال محمد ارتحال محمد ذات سید محمد کتف جید محمد نصب ویس محمد عینین محمد یدین محمد رجلین محمد جبین محمد متین محمد مبین محمد امن محمد وزمن محمد زمن محمد زمانت محمد امانت محمد تلاوت محمد شجاعت محمد شریعت محمد سیاست محمد تلاوت محمد اللهم صل على محمد وعلى آل أهل محمد ملل مذهب محمد ومذهب محمد ومحبت محمد ومسلك محمد وعزم محمد توقير محمد وتعظيم محمد وتعظيم محمد صل على محمد صاغر الصحابة محمد عاصم الإتابة محمد اللهم صل على محمد الزي محمد في الزي محمد شفيع محمد تقي محمد علي محمد اللهم صل على محمد نزيك محمد حبيك محمد إذيك محمد أبي بكر الصديق محمد اللهم صل على محمد مولانا محمد وقدوة عمدة عروة عصوتنا محمد زيانا محمد عدانا محمد شفاعنا محمد ردانا محمد اللهم صل على محمد ما قيل محمد ما قال محمد ما قال محمد ما نظم محمد وعمل شمل محمد ورمل كمل محمد عذب نذب محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه أما بعد فأعوذ بالله